سلام أما العالم تركو ناي channel بيتسا بزلهم هو سلامكم بزح درف في بلالي نقعد ما نوف channel بسلام مزأخو لو ما عندي حزلكم مزأخ فيديو ما حدش نجر بحدش فيديو حزلكم مزينه الصوت أيو أفتي ما توزرهم هو نايقوا الرايا حفتنا مرع حزلكم مزيني لنا زي تخكل لي ناي مانديا تمرعيها ندح تخكلني تمرعيها قيناسيت أيكي أزاريخي حس كنعيز بالكمني أنا خعاني نتملكتي زخون نجار نتملكتي زي خون نجار يلاني لا أزاري مو الفيديو حزلكم مزيني هنا يقوى رايا مرعى كم أون بعد جزء كله بحد خينا فوتو خنا بفيديو استرعن ولا حزلكم مزيان لكم مالتيو الناس الناس أنا حيت نشانلي حدش يسخونكم سبسكرايب نبرز خونكم دمو لايك شير إنها قولكم نحتى برتاتعني بتحتنا يلابو مالتي كرات حواتي كأوها عنسي مبسحتكم مالتي كومنت قريتهم قليزكم نيركم بسرعة حق دياتها مرأيان التولو مالتيو اسكنافتا بلي خبلك حزني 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 أنا مالتيو بيتسا نزي عطل مبلاتي لكم زنارك فيديو نعوس لازر أي ممسح تأسا واحد شعريات مرعو حزا خان من تمرعي من يخون برقص اتستلقى فيديو ناي مرعى خمزة يخون رقص أي كم زي عينة مرعي يلان لكم بك أقول لكم قريتهم قريزكم نيركم مالتي قلنا أنا زقار ما نسا حدا سب بعرك النت كور لدي خاليديو مالت مبزح تسب حدا سب عركي يبرمو عبيت سب كيف ازحا يولد ولا عيا عبي ورا كأم نقو خاني تقول عيا عبي مستبوي كعم مستنمجي مرافقرني أرومو قد على حدار زي كتقبر تخيل كأم لسان نبكار إسابعي كتمرعو تخيلي كارين ديكرات حواتينا حدا نيهم يتمرعي لشعريات تمرعو منامن تولو يا ودا ورعاس لازلوا يخم ريخم مثلني حدا سودومو نتسع صحافة كومنت مال سينماها تاي شجرن هو تمرعاتس حدا سب نمنتاي بأخوان حدا كذي عسرت كذي سيمر عم بيع من تالي هو تنايك المحز وأرعب بعرك إنه بتايز بال بعرك الناس زوال اللي تأيو سلزين نمنتاي ناهم زين نبيل لكم كان سنسخاتكم كومنت وهاويركم مالتي بتعمل داسيل لنا يكون لهم حسابات نعيد داسيل النيو جنت حكي تمرعي تمرعات نزبل كم تصير عمو نفيلمي ويكعان ندراما أي بي حق مرعس أي مثلاً أنا خمغاتكم بفري أيو قندما نيمان كم زي كونس ركزين أيه مكنياتم أنا وزين تاي تعذبي مثلكم نزي مرعاو تريحمو ما نتسرقيرو بصحي قطر دما مرعاو ما نتسرقي بركوينو مسكلب بلوونا زين فيلم استقبر ويكعان دراما أيو بي حق إنيا مرعاز قبرت هاي مثلاً أكوارعز انت قبرت وين شقريو لن حق دياتها مرعا نيمان ديا خينو وادياتها مرعا قال نتولو تتمرعوت ونس نعيز أجمي ولن كم تزلكم بركز قول على اللواي قول عسل زل لواينا كم نلقى عس جلسهم أيو بزح كذيكم تقول نبرانك نفيديو أيام بي يا نا يوتيوب ويك عنا سوشيال ميديا صراحة تفلت وياهم تحرك الرئي نالسه من مزرخ وسابيس قعنا قوارا لما خاطهم حدايا سلازي سلمو ناي صراحة ينبر تتخكرني هيوتاس يخوني إنا أنا ون كتمرعوت دستني أيوم على تيوب بايزوي أنا ككل بالعلي ناي كومنت قال لي زسحاني قوارا كندي سب أيدي زلوا كلهم كوبز حتى انجري خمزي ودهم زيناتو هالو كومنت تصحيف لي نعيم كان تمالالي اسنغوارا يا مالتيو نمنتاي حدا غزي كيتمرعناسي 3-4 غزي تمرعاس نمنتاي لا غوس هاستايشي مبلك خيركم موزيت مرعوي من كليكي تبهايلن يخمان ما يخلن حق مزرع كيدس كتشم كبلي انت ملكتي وعرسي ولا حدا سب كي ارهو كتصوعكم يا مالتي بايزوي بزياقات ام مرعي تصويعكم لكم
لحدش عامت مالت أيه أو حدش عامت مرعن هنايو نخلكم نايتي تخاتلتي تعدمكم نيكم ولا حد سبكي يقرب مالتي دق عبيت وي معري إنه سليز حسبكم سليز تجنبكم دمو تجريو لي جوساس كويني خوني أنا أو على ما يسلز اللي خد أمبر جوساس لزخونكو أي خونكي مالتي دق عبيت وي خميل كزحفي خميل كزحفي قوار خانة ورد بزي قدس مالتيو حسابي إتخا نقل يخم إلى بي سجمل أنس نقل يا بق أنا متى يصير 4 جزيز كعز مرات حادق زي تمرعنا زولكو نقل دي زأكلين بي خلي إخواني مالت شو دق عبيت وي معري النايا نيقول ريا فيديو زي أتمثل نيرا حصر بزلن فيلم يا صريحتهم بي كالي إخوانا مالت شو دق عبيت وي سكعبيلي كتأمن استخدامات الكوني كابل بنا مسكون كيا لايك شير سبسكرايب مقوار رومو أي ترسعو مالت شو كبرات حواتي سسنايو باي باي.